بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في التمرين الخامس واللي غيكون ان شاء الله فيه لا بوكل فور وفيه حتى لي كونديسيون if. اش كيقول l'exercice: écrire un programme qui demande à l'utilisateur d'entrer 10 entiers puis affiche le max et le min. يعني كنطلب منه يدخل 10 ديال الاعداد ومن بعد نافيشي ليه الكبير فيهم ها هو والصغير فيهم ها هو. اذا اول حاجه غنطلب منه يدخل 10 ديال الاعداد، فعندي système .out.println entrée 10 nombres. وخصو يقراهم شحال من مره؟ 10 المرات. هادشي هو اللي غيتكرر، اذا غيدار وسط لا بوكل فور. ولكن اول حاجه خصني السكانر لان غنقراو. اذا سكانر سكان ايكالا نيو سكانر système point in alt entrée importer scanner. نجي ندير لا بوكل فور. دونك فور int i égale à 0 غنبدا من 0 point i inférieur à 10. الا بديت من 0 وصلت ل 9 راه 10 ديال الارقام. الا خصني ندور في لا بوكل 10 ديال المرات. هادشي اللي طلبنا. اي بلس بلس وندخل وسط لا بوكل او غنجي برا هنا وغنكري دابور اون فاريابل int n اللي غنبقى نحط فيها الاعداد ديالي او فور ا ميزور، وغنحتاج دو زوطخ فاريابل، واحد غنحط فيه المين وواحد غنحط فيه الماكس. اذا فيرغول مين فيرغول ماكس. نجي قبل ما ندخل لا بوكل غندير ماكس ايت ايكالا ان ومين ايت ايكالا ان، ولكن الاشكال اللي غيطرا هنا ان هاد الان هذا مازال ما عطيتوش قيمه. فشنو غنجي ندير؟ غنجي هنايا وغندير ان ايت ايكالا لوبجي سكان بوين نيكست انت، يعني لا فالور الاولى اللي غيدخلها اليوزاتور غنحطها مبدئيا في الان قبل ما ندخل لا بوكل. وفاش غنجي لا بوكل غندير هنا غير 9، يعني غيدور في لا بوكل ديالي 9 ديال المرات، لان المره الاولى راه درناها خارج لا بوكل. دابا نعاود نشرح هذه المساله هذه حتى الله فهم. اذا مبدئيا لا فالور الاولى اللي غيدخل راه مخزنه في الان، وشدينا ديك لا فالور وحطيناها في الماكس وحطيناها في المين، وما حدي وسط لا بوكل يبقى يقرا لا فالور ان اللي غيدخل ليه اليوزاتور باستعمال هاد لا ميم لين ما غتبدلش. اذا غنجي نكوبي هادي كونترول سي، نجي هنا كونترول في ونتيستي داك الان اللي دخلت في هاد المرحله واش كبر من الماكس ولا لا. يعني اف ان كبر من الماكس فندخل البلوك ديال الاف وندير ليه ماكس ايت ايكالا ان. نجي اون دوزيام كونديسيون اف ان انفيريور ا مين وندخل داخل وندير ليه مين ايت ايكالا ان بوين فيرغول. اش كنقول ليه دابا هنا؟ البروغرام ديالي راني ساليتو، بقى لي غير لافيشاج ديال الماكس والمين في لافان. دابا نزيدو من بعد نعاودو نشرح هاد المرحله هي اللي صعيبه واحد شويه. اش غيدير البروغرام ديالي؟ اول حاجه غيافيشي لي هاد الميساج هذا اونطري دي نومبر، من بعد غيتسناني فاش كندير ليه هاد لا لين هادي فكيتسنى اليوزاتور يدخل ليه اون فالور، كيشد ديك لا فالور ويخزنها في الان، ويشد ديك لا ميم فالور اللي كاينه في الان ويحطها ليا في الماكس ويحطها ليا في المين. اذا الماكس والمين وان تحت الساعه فيهم لا ميم فالور اللي هي لا فالور الاولى يدخل لوتيزاتور. غيدخل من بعد لا بوكل، وشحال مره غيدور في لا بوكل؟ غيدور غير 9 ديال المرات. المره الاولى ها هي هنا، اذا هنا غيدور غير 9 ديال المرات، يعني غياخذ غير 9 ديال لي زوطخ فالور لان الفالور الاولى ديجا خداها تكلمنا عليها. كل مره غيتسناك تدخل لي اون فالور اش غيجي يدير؟ غيجي تيستي اف واش ديك لا فالور اللي دخلتي لي في هذه المرحله هذه كبر من الماكس. الا كانت كبر من الماكس راه غتولي هي الماكس. يعني دخلتي لي مثلا في ان في الاول 3 وجيتي في المرحله الثانيه ودخلتي لي 4، فاش كل الماكس ديال 3 و4 هو 4، اذا الماكس خص يولي فيه ديك 4 اللي دخلتي لي في هذه المرحله هذه. لا ميم شوز في المين، الا دخلتي لي اون فالور صغر من المين اللي كان عندك من قبل فخص المين يولي هو لا فالور اللي دخلتي ليه دابا. اذا ومن بعد ما نخرج من لا بوكل فور تاع نسالي ونجي ندير ليه هنا système point out point println le max et on concaténé مع max ونكوبي هاد لا لين كونترول سي كونترول في وندير ليه هنا le min et on concaténé مع min. صاي خدمت البروغرام ديالي. فهو كيطلب مني ندخل ليه 10 ديال لي نومبر. انتبهوا معايا: 1 2 3 4 5 9 10 5 8 7. alors le max est 10 et le min est 1. وهادشي منطقي. اكبر قيمه دخلت هي 10
وأصغر قيمة دخلت هي الواحد. نعاودو نخدمو اون دوزيام فوا. اونطخي دي نومبر ندخل لي 125 99. نبدا نخربق. الوغ لو ماكس هو هاد 100 و لو مين هو 7. 7 هي اصغر قيمه و 100 هي اكبر قيمه. اذا البروغرام ديالنا راه كيدير داكشي اللي مفترض يديرو. نعاود نشرح رابيدمون. درنا اون بوكل فور كندورو فيها 9 د المرات، لان لا فالور الاولى حطيناها في لا فاريابل ان باستعمال هاد لا لين هادي، وشدينا ديك لا فالور اللي دخلنا واعتبرناها هي الماكس مبدئيا وهي المين مبدئيا، ودخلنا درنا اذا لقيت شي عدد من الاعداد اللي دخلته كبر من داك الماكس، فداك العدد غنحط القيمه ديالو في الماكس. واذا لقيت شي قيمه دخلتها صغر من المين، فالمين غيولي هو داك العدد اللي دخلت. ومن بعد افيشيت راه الماكس هو هذا والمين هو هذا. هنا ما نحتاجش نافيشي لي دي فالور، فديك لا فالور كتاكرازا. هاد الان هذا كل مره كتحط فيه اون فالور، ما محتاجش ندير ان واحد ان جوج ان ثلاثه ان ربعه ان خمسه حتى ان 10، لان ديك لا فالور كنستعملها غير باش نتيستي واش صغر ولا كبر من الماكس والمين. من بعد ما بقيتش محتاجها تستوكا عندي، فما محتاجش ندير 10 ديال لي فاريبل. كاين اللي غيقول لك لا انا نستعمل طابلو، الوغ انا ما محتاجش نستعمل طابلو، ما محتاجش نستعمل 10 ديال لي فاريبل، لان هاد لا ميثود خدامه في داكشي اللي مطلوب مني. المطلوب دخل 10 ديال لي فالور، شكون الكبيره وشكون الصغيره. دوك 10 ديال لي فالور ما بقيتش مسوق ليهم انا من بعد، مسوق غير شكون الكبير وشكون الصغير. كنتمنى المسائل تكون واضحه، ونشوفكم في ليكزارسيس الجاي. والسلام عليكم ورحمه الله.